يا فوزية. نعم. شرفي لك، حاج تعطي بهالكعب، صرعتي لي نافوخي، الله يصرع نافوخك. خير، شو بدك؟ انت امتى ناوية تزوقي وتطلقي لابو عصام؟ وانت ليش متضايقة؟ شو؟ انت ليش متضايقة؟ ما بدي طلقه، جوزي وانا حرة فيه، ما عمل لي شيء الزلمة لطلقه. لك والله ما كنت عرفانتك هيك يا فوزية، جقرة وقليلة أدب وقليلة ترباية. لك نسيتي؟ نسيتي الخبز والملح اللي أكلتيه بهذا البيت؟ سعاد، لا تحكي معي هيك. هلا أنا وياكي ضراير، كني كنك شبنا. ما فشرتي وليه؟ بعدين أنا بتقلي لي سعاد؟ أنا اللي كنتي تقلي لي يا خالتي أم عصام؟ عم تقلي لي سعاد هيك؟ حاف؟ تعي لهون وليه؟ تعي لهون، ما خلصت حكي، تعي لهون. أنت كيف تتجرأي بتقلي لي سعاد وليه؟ أنا ما بدي أقول لك هيك، بس أنت عم تخليني أقول لك هيك. أنت بتعرفي القصة كلها إنه أنا تجوزت أبو عصام كرمال أرجع لأبو بدر، بس أنت مدري شلون عم تحكي معي، ما عم تطبي لسانك. وليه على قامتك؟ لك وليه على قامتك؟ وليه على قامتك؟ لك كيف بدي أحكي معك؟ ما عم بعرف كيف بدي أحكي معك. جننتيني، الله لا يوفقك، الله لا يبارك لك. لك شو بدك؟ تشربي قهوة؟ لا ما بدي زهرة قهوة. زهرمان البخاري اللي قشك قش.